نديرو اكزارسيس جديد ماشي وطني ولكن زوين باش نخرجوا شويه على المألوف، ما نبقاوش واخدين توجور ليطا انيسيال كاينه في لاكس، نخرجوا شويه من لاكس. متفقين؟ جبنا رامي الجله، جا الاستاذ هنا قال لك لو du championnat du monde d'athlétisme qui ont lieu à Paris en août 2003. Le vainqueur de l'épreuve de lancer le poids, André Mekhnitich, a réussi un jet à une distance de كذا etc. شي مرة واضحة عندكم. شو غيدير السيد هذا؟ غيلوح هذاك الجول داك البوا غيلوحو من هنايا. ديك الكرة غيلوحها من هنا. لأن شنو مولف؟ مولف أن الأستاذ كيعطيه داك الكور هنا. وبيان هنا وبيان صافي فهمتوا؟ دابا باش نخرجوا شويه على الاطار، خرجنا واحد شويه هاي غيلوحها من هنايا، غيلوحها بشنو؟ غيلوحها بواحد لا فيتاس في زيرو، غيلوحها بواحد لا فيتاس في زيرو. عطاك الاستاذ هنايا انه يشكل لنا هنايا شحال؟ 1000 افيك لوريزونتال، وقال لك الاستاذ بان هاد لاتيتود اسمها هي مزيان سميتها اش، وقال لك الاستاذ بان هاد لا ديستونس سميتها بوتيت. شنو وصيتكم انايا؟ قبل ما تبدا l'exercice, حط les conditions initiales. 4 x0 y0 v0 x v0 y. دونك دابا غنجيو هنايا بسمي غنجيو هنايا x0 y0 égal زوج v0 x v0 y égal زوج. شحال هو x0؟ راه داكشي ماشي اللي كنحفظوه، راه كنشوفوه في الواقع في الحقيقه. كنا كنبروجيتيو هادي غنبروجيتيو هنا فين غنطيحو؟ دونك دي غنبروجيتيو فين غنطيحو؟ دونك اش اللي مولف فين كيبقى زيرو ما غيبقاش زيرو دابا. متفقين؟ في 0 اكس بروجيكسيون هنايا طرق هادي اللي عندنا شكون هي؟ في 0 اكس فيكتور، وهادي اللي عندنا شكون هي؟ في 0 اي فيكتور، الفا اللي هي الفا اللي. دونك في 0 اكس بارابور لالفا شنو؟ adjacent فين كاين؟ كوس، دونك في 0 كوسينوس الفا. الاخر في 0 سينوس الفا. دابا باش نبدا نحط هادشي غنمشي نقرا الاسئله. لا بروميير كيسيون établir les équations horaires du mouvement بمعنى x de t y de t. ما يمكنش تصايبهم من نيشان، ضروري كنبداو داكشي من الاول. Système étudié, bilan des forces dans un repère terrestre galiléen, on applique la deuxième loi de Newton. Projection suivant x suivant y, لقاو ax ay ولقاو bx by عاد لقى x y. ما كاينش نيشان زيرو. الله يسخر. السؤال الاول غادي نبداو خويا سيستيم étudié. شكون هو؟ هو داك لو بوا، هو داك لو بوا جولة. bilan des forces دو بوان تيك با. شنو عندنا؟ سولمون بي، حيت الاستاذ ما عطاك لا اكسيون ديال لير لا والو، ما قال لك والو. رجعوا نكتبوا هنايا 100 بوا. لا فراز ديالنا الزوينه شكون هي؟ Dans un repère, dans un repère terrestre galilien, on applique la deuxième loi de Newton. La deuxième loi de Monsieur Newton. طق طق. اش كيقول لي deuxième loi؟ أن داك P غيساوي لنا M فوا AG. قلنا ملي كتكون P بوحديتها كنشروها. دونك شنو عندنا هنايا؟ M فوا G فيكتور كتساوي لنا M فوا AG فيكتور. ماشا. دونك AG فيكتور اش غيساوي لنا؟ G فيكتور زوج. اش غندير دابا؟ بروجيكسيون على من؟ سير لاردان. بروجيكسيون سور لي دو اكس. سور OX ها هو فيرغول OY ها هو. طاق. شنو غيعطينا؟ يعطينا ان سيستيم AX égal AY égal. بروجيكسيون ديال جي، نجيو نرسمو جي هنايا، ها هي. غنبروجيتو دابا جي. جي سويفون إكس شحال؟ 0. سويفون إيكغيك موان جي. كيفاش غنلقى لي زيكواسيون أوغير دو فيتيس؟ دابا غنمشي هنا لفين؟ غنمشي هنايا لي زيكواسيون أوغير دو فيتيس. نعطي الأستاذ لا ديفينيسيون وندير بريميتيف. نعطيه ديفينيسيون. شنو هي الديفينيسيون؟ أون سي كو شمس. On sait que أن داك AX مالو دي في إكس سور دي تي و AY مالو
دي في Y sur dt زوج par intégration voilà, plus les conditions initiales, je trouve Vx égale Vy de t égale. إلا كان عندنا زيرو بريميتيف ديالو شكون هي؟ كونستانت اللي هي في 0 x اللي هي ديجا بريباريناها في 0 كوس الفا. دونك عندنا هي في 0 كوسينوس الفا. بريميتيف ديال موان جي شكون هو موان جي فوا تي بلس في 0 y. بمعنى كنلقاو بان الفي اكس كيساوي لنا شكون؟ في 0 كوسينوس الفا و في y دو تي غنلقاو شكون؟ هو موان جي تي بلس في 0 سينوس الفا. عافاك هادو انا غنقطرهم باش يحتاجو يمشيو لونيشان ها لي زيكواسيون اورير دو فيتاس. انا ما همنيش هادو، انا باغي الاستاذ مني باغي لي زيكواسيون اورير دو موفمون. عاوتاني شنو غنعطي الاستاذ؟ ديفينيسيون بريميتيف. ديفينيسيون شكون هي؟ اون سي كو ان داك الفي اكس مالو هو دي اكس سور دي تي والفي اي مالو هو دي اي سور دي تي زوج par intégration voilà, plus les conditions initiales, je trouve x de t, y de t égale. Je retrouve x de t, primitive de v0 cosinus alpha. Je retrouve v0 fois cosinus alpha t plus x 0. Moi, il fait que le 0 d'abord là. J'ai moins g sur 2 fois t carré plus v0 sinus alpha t plus y0. D'abord je remplace. غنلقاو x de t كتساوي v0 cosinus alpha fois t زائد t و y de t كتساوي moins g sur 2 fois t carré زائد v0 sinus alpha t زائد h. السلام عليكم. La deuxième question, on déduit l'équation de trajectoire. Trajectoire في ما كنتي جبد تي من x عوضت y. جبد تي من x شنو غتبقى لك x؟ هاد تي ما تخافش دي هنايا غيولي عندك هنايا x موان تي على في 0 كوسينوس الفا. غومبلاسي نيشان ما تنشرو ما ينشرك ما والو. غومبلاسي نيشان في y. في y شغيولي عندك هنايا موان جي سور 2 زيد هنايا عفاك هذا هنايا راه بغيتي في 0 كاري كوسينوس كاري الفا فاكتور اكس موان دي و 2 او كاري. فهمتوني؟ زائد في 0 مع في 0 غتمشي في 0 مع في 0 غتمشي سينوس كوسينوس غيولي طونجونت وغادي تولي عندك هنايا طونجونت الفا فاكتور اكس موان دي زائد اش ايكواسيون دو لا تراجيكتوار. زوين. شنو زادك انت؟ زادت لك موان دي كان تيكون هنايا اكس او كاري ولات موان دي كان كيكون هنايا اكس ولات موان دي صافي ما تخافش الله يسخر. ناتور دو تراجيكتوار ناتور دو تراجيكتوار بارابوليك حتى هي بارابوليك عافاك هنايا ما تخافش بارابوليك. La question suivante. Là. Établir en fonction de grand D, G, D, alpha, H, la valeur de V0. ما يمكنلكش تجاوب، إلا وقفتي ما يمكنلكش تجاوب، خاصك تكمل. بوركو شنو؟ فين هو خونا؟ V0 initial, Condré Merkhlevich a communiqué au boulet pour réussir le G. خاصو يدير ليا خاصو يكون عندنا لو جي ريوسي. غطلع الفوق شوف شنو هو جي ريوسي ما عرفتش شنو انا ما قاريتش انا ما عمري ما تفرجت في راه ميزو ما عمرناش شنو انايا كتمشي ضروري داك سبوكس يعطيك عليه لي كونديسيون ديالو شنو هو. راه كاين ناس ما عمر انا ما عمريش شنو هو راه ميزو ما تعرفوش دونك نقرا هنايا ماشي كتبان ليه كتبان في بلاصه خاصو قال لك ريوسي ان جي ا اون ديستونس غروند دي خاصو يلوحو في غروند دي ديستونس غروند دي اسمع خاصو يلوحو في غروند دي شوف غروند ديال من هنايا حتى لهنايا خاصو يطيح هنا. اسمع معايا دابا داك السيد خاصو داك الرميه ديالو خاصها طيح دي يعني غيدير لنا هو نورمالمون زوج تقريبا تلاح الكره وغتهبط لينا هنا في الدي دابا خاصو يحقق ليا هذا شحال خاصها شوف جينوفا
شحال خص تكون في زيرو باش لابول ولا داك البوا يطيح في الدي. حيت كاين شي وحدين مشاو فكروا واحد التفكير اخر. شنو هو التفكير فكروا التفكير البسيط. شنو هو والسير كنقلبوا على في زيرو دونك سي لا راسين كاري ديال في زيرو اكس او كاري في زيرو ايات او كاري. وفين هي دي وفين هي اش وفين هي الفا وفين داكشي اللي قال ما تلقاش صافيني. هذا كنتي مثلا عندك هادشي ولا شي حاجه ولكن الاستاذ قال لك بغا فهمتيني شنو. دونك هكاكا اول حاجه غتمشي شوف تنطلي فين ما يكون عندك شي كونديسيون، فين ما يكون عندك شي هدف، فين ما يكون عندك شي اوبجيكتيف في حياتك، سير قلب عليه، سير شوف بعدا شنو هو البروجيكتيف، شوف شنو هو داك البروجيكتيف، شنو هو غيوسير لو جي، شنو هو خاص لو بوين يطيح فين؟ في دي. بون سموها سي، سموها سي، سموها سي، سي خصو يطيح في سي. خلينا نشوفوا السي شنو هي، شنو هي السي، شنو هي السي؟ السي راه هي السي راه الفا. السي شنو هي؟ هي ان يكون عندها اكس تساوي غون دي ويكون عندها ايكغيك يساوي او. غنمشي تقلب على شي علاقه فيها ايكغيك و اكس. شكون هي؟ تراجيكتوار وفيها في زيرو، فيها في زيرو. دونك إلا جيتي للتراجيكتوار عوضتي اكس غون دي وعوضتي ايكغيك بزيرو تيمكن لك تجبد هي في زيرو. صافي صافي على حساب شنو؟ حيت لي زوطخ ايكواسيون اللي شايطين، هاد الجوج اللي شايطين هنايا شنو فيهم لو طون؟ ميمكنش، ما عندناش حنا لو طون. هاد الجوج اللي شايطين فيهم لو طون ميمكنش. انا شنو عارف بانه غيطيح سي، معاش غيطيح ما عارف فين ما فهمتي، عارف غير غيطيح سي. غيطيح سي شنو هي؟ ان اكس كتساوي لنا دي ايكغيك كتساوي لنا زيرو. الله يسخر. دونك غنجي انايا ها انت غنمسحو هاد الشيء هذا ها هو وغتقول الاستاذ في لا كيسيون نيميرو 3 ياك شنو هو غتقول الاستاذ شو معايا غتقول الاستاذ في لا كيسيون 3 شنو هي غيوسير لو جي. اشرحها لي غيوسير لو جي شنو معنيتها؟ على ان اكس سي تكون كتساوي لنا شنو؟ كون دي و ايكغيك سي تكون كتساوي لنا شنو؟ زيرو. دونك شنو غنديرو هنايا؟ اون remplaçant fil dans l'équation de trajectoire. تيك با غنمشي خويا بالتراجيكتوار غنمشي غنمسحو انا انت راك عارف غنمشي غنمسحو انا. سير اخويا بالتراجيكتوار عاود ايكغيك باش غنعاودوها زيرو كتساوي ها انت ناقص جي زيد سور 2 في زيرو كاري كوسينوس كاري الفا ياك. شنو اللي عندك هنايا؟ كون دي ناقص بوتي دي مالها؟ او كاري زائد طونجونت الفا مالها؟ بوتي دي موان بوتي دي زائد اش. اخويا غتقلب على في زيرو من هنايا فاسيل ماسي ياك فيها ناقص جيبها لها تجي غتولي زائد. شنو اللي عندك هنايا؟ غيولي عندك اخويا جي سور 2 في زيرو كاري كوسينوس كاري الفا. عاد هكا دي ناقص دي غنجيبها حدا خدنا او كاري كتساوي هادشي ما قسناش طونجونت الفا عامل دي ناقص بوتي دي زائد اتش. في زيرو مع الناس غيتبادلو البلايص غطلع في زيرو الفوق يعطو لتحت واحد في المقام واحد في البسط. شنو غيولي عندك هنا في زيرو كاري غيتبادلو البلايص هادشي ما غيتقاش جي فاكتور دي ناقص دي او كاري جوج غتبقى جوج كوسينوس كاري الفا غيبقى كوس كاري الفا. غنحلو قوس حيت هادشي غيهبط لتحت غيولي عندك طونجونت الفا فاكتور دي ناقص بوتي دي زائد اتش. هاني ومي تسالي اخويا تسالي ودير لي غاسين كاري. شكون اللي حسب؟ تا واحد. حنا اصلا ما كناش الحساب الله يسخر الحساب شي يحسبوه هما جنون متر سكوند موان زان. الحساب راه كلشي عندك كتصنعوا العلماء دخل فيها الارقام ودير ايكال وكالكولاتريس تكون عندك دوغري. الا نسيتي الله يسر بالغاديون ولا بالكراد ولا بشي حاجه غتخرج فرحان نهار 3 غتخرج فرحان نهار 11 غتلقى لينا حدا الباب غتخرج فرحان ونهار دوز واحد 10 ايام الله يسهل لك الله يسخر. كالكولاتريس فيزيك بدوغري ما تقيس بيدي وما تقيسهاش الله يعاون. سميسكي ها فاش يقال الوطني فكرك صافي نهار 3 الصباح فكرك صافي. تبع معايا
اش بقى دابا؟ اسمع كالكولي لا اوتور ماكسيمال. اسمع كالكولي لا اوتور ماكسيمال. اسمع معايا، فين هو الاوتور ماكسيمال هنايا؟ هو السومي. الله يرضيك الله يرضيك، هو هاد البوان هذا هو الاوتور ماكسيمال. يعني هاد البلاصه اللي عندنا هنايا زوج، شنو نسميو هادي؟ غنسميو اش ماكس. اش ماكس، هذاك اش ماكس شنو هو ايكغيك اس، هو ايكغيك اس. اسمع معايا صنت ليا، عافاك سؤال رقم 4 وقيله، عافاك اش ماكس شكون هي؟ هي ايكغيك اس تساوي، منين غنجيبو ايكغيك اس؟ من ايكغيك. الله يرضيك سير الله يرضيك يا بنتي، كاين جوج ايكغيكات عندي، كاينه هادي وكاينه هادي. شنو غناخذ؟ واش تراجيكتوار ولا هادي؟ كاين دوز ايكغيك، كاينه هادي وكاينه هادي. لا كون كنت عارف انايا لا ديستونس ديال السومي غناخذ تراجيكتوار، انا ما عارفش ديستونس غناخذ هادي. نسيم زوين، جينوفا زوين، خليك جينوفا خليك معايا. غيولي عندنا شكون؟ موان جي سور دو، هذا شنو سميتو؟ تي اس كاري زائد في زيرو سينوس الفا تي زائد اش. باقي عندك مشكل فين؟ تي اس. غنأطرو هاد العلاقة غنسميوها اطوال وغنمشيو نبعدو منها. اش خاصنا؟ تي اس. غنمشي نفكر فشي ايكواسيون وحدة أخرى نجبد منها تي اس. شكون هي؟ حنا عارفين على أنه أو سومي كتكون عندنا الفيتاس كي دايرة اوريزونتال، يعني الفي اس ايكغيك كتساوي زيرو. غناخدو في ايكغيك، ها هي فين هي مسحسة، غناخدو في ايكغيك نديروها كتساوي زيرو، نجبدو منها الدي اس نعوضو. درت هادشي بكو الله يسخر. غتقول أستاذنا عاوتاني ما تنساش أستاذ أنه أو سومي إيكغيك ولا في إيكغيك إس راه كتساوي صفر، يعني ناقص جي فوا تي إس زائد في زيرو سينوس ألفا تساوي زيرو، يعني تي إس راه كيساوي في زيرو سينوس ألفا سور جي. زوج غونبلاسي هنايا صافي. اذا دائما ما كنحسبوش. ها حسبتي هذيك شحال؟ متاكده؟ 12.91 غنديرو حنايا تقريبا كتساوي 13 متر سكوند مونتر. اسمع معايا زوينين. لا كيسيون نيميرو 5 هذه هي غتحسبها، شي واحد يكون مسالي ويحسبها. حسبي هذه هي الاولى شحال فالور عاود يعوضيها هنايا ولا خليتيهم يحسبوها هما راه عارفين قارين هما راه عندهم كلشي. 5 عندنا 5-1. Le boulet arrive au point C avec un vecteur vitesse VC. Détermine les coordonnées. نايس سلامت. نعم هبه عاودي لي اخر جمله قلتي. اختي علاش ما نمشيش انايا غادي يقول لك قصد العوينه تشرب. بغا الاستاذ لي كوردون ديال الفي سي، نمشي بعدا نحط لي كوردوني هما الاولين ونشوف المشاكل شنو هما. فهمتي شنو؟ فهمتيني؟ دابا الاستاذ كيقلب على الفي سي، الفي سي فيها دو كوردوني، شوفي معايا فيها في سي اكس وفيها في سي ايكغيك. دابا الفي سي اكس غتجيبيها غتجيبيها من في اكس، يعني هي في زيرو كوسينوس الفا وقيله، يعني هذه لا تحتاج الى شيء، يعني صافي فيغيفي عندك فيها مشكل. والخرج غتساوي لك ناقص جي فوا شكون؟ فوا تي سي زوين تزوين زائد في زيرو سينوس الفا. باقي عندك مشكل هنا. عاوتاني اش غتمشي دير؟ غتمشي تشوف هذاك السي شنو كتعرف عليه؟ اكس اللي كتعرف عليه جوج حوايج، كتعرف عليه كروند دي، كتعرف عليه هذا اللي بغيتي. يعني ممكن تجبد دي من هنا وممكن تجبد من هنا. شكون هي ازون حاجه؟ اكس حيت فيها ايكواسيون دو بروميير دوغري. غتخلي هذا وغتقول الاستاذ على انه اكس سي او استاذ راه كيساوي دي او استاذ من الشيبه استاذ، ومن اش كيساوي لنا في زيرو كوسينوس الفا شنو؟ تي سي زائد دي. اذا اخويا تيغون بلاتي جونا هي تي سي، شنو تكون عندنا تي سي كتساوي؟ هي غون دي ناقص بوتي دي على في زيرو كوسينوس الفا. زوج راه ابليكاسيون زوينين. قول لي دابا شوف معايا دابا بغا في سي لا نورم ما كانش خاصو يقول لك كاع لا نورم كاع حشومه كاع ما خاصو يقول لا نورم، قول في سي غاسي لا نورم حيت لا نورم صافي هي كلمه توحي بانك خاصك دير الغاسين كاغي للغرب. دونك حتى دابا حنا غنديروها
فهمت؟ تصنتني مازال غنقول لك واحد التقريبه صغيره، تصنتني. إلا بغيت في سي سؤال 5 جوج. إلا بغيت في سي شكون هو؟ لا غاسين كاري ديال شكون؟ ديال في سي اكس او كاري زائد في سي ايكغيك او كاري. هادشي غيخرج كباياش من سكوند موانزا. ندوي معاكم واحد شويه ندوي معاكم. عارف هكا راه ممكن تلقى هادي نيجاتيف، ماشي ممكن غتلقاها، ما تقلقش حيت هي كومبوزون، سي اون كومبوزون. لا كومبوزون ممكن تلقاها نيجاتيف عادي، تلقى في اكس نيجاتيف ما يوقع لك والو، ولكن تلقى لي هادي نيجاتيف حشومه. لا هذا هو الفرق بين الكومبوزونت والنورمال. لي كومبوزونت تقدروا تلقاهم نيجاتيف. علاش نلقى نيجاتيف؟ انا بيني وبينك الهضره ما تقول حتى شي واحد. انا نقول لك علاش. دابا الا جيتي روبريزونتيتي مثلا، انا ما عرفتش مزيان، دابا جيتي روبريزونتيتي في سي غتكون تقريبا هكا، غتكون انكليني، يعني فيها واحد في سي اكس ديال بحال ما هكا غيجي بحال اكس، وفيها واحد في سي ايغريك ديال بحال ما هكا، كي غيجي هذا مع ايغريك دو سونس اوبوزي، يعني خاص لا فالور تكون نيجاتيف عادي. الله يسخر. دابا الاستاذ بغى لا ديريكسيون. خليوها خاويه ميمكنش. بغى الاستاذ لا ديريكسيون. شنو هي لا ديريكسيون؟ سي اون دغوات. خصنا نشرحوها للاستاذ، ما نقولش لي راه دغوات اوبليك ولا شي تحريقه، لا خصني نوريها ليه شكون هي. دونك يا اما نقول له راه سي اون دغوات انكليني باغ انجل بيتا، حيت هي هادي، هذا دغوات تيشرح الاستاذ، هذا دغوات اللي تشرح عليه، غنقولوا هي دغوات انكليني باغابور او اكس بلونجل بيتا، ونمشيو نقلبوا على بيتا صافي. دونك شنو غنكتب الاستاذ هنايا؟ سي قول لي لا دغوات مالها؟ قول incliné par rapport à OX باش أو par rapport à OX avec angle avec بيتا. بيتا ما خصكش تخليها بحال ما هكا باش تقلب عليها. شكون هذيك بيتا؟ كاين ديجا بزاف. في اكس يعني الكوسينوس طونجون ولا بغيتي، حيت دابا عندك هذا وعندك هذا وعندك هذا كلهم عندك، ولكن بغيتي تاخذ غير بهاد الجوج سي الطونجون، حيت هاد البيتا اللي عندنا هنا لوبوزي ديالها هو في سي ايكغيك ولا الجاسون ديالها هو في سي اكس، دونك تفهموا الطونجون. دونك علاش؟ حيت طونجونت بيتا اش كيساوي ليا؟ تيساوي ليا في سي ايكغيك، غير خذها قيمه مطلقه حتى تكون نيجاتيف مقسوم على في سي اكس. هادو ديجا عندك، حسبتي هذا غير ما تحسبش، هذا حسبتيه فالور دونك غادي يفرقوا بجوج مع عندك. ولا بغيتي بيتا اش غدير؟ طونجونت موانزا ديال اخويا في سي ايكغيك ابسولو على في سي اكس زوج بالدوغري صافي.